والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على محمد. صلوا على النبي يا جماعة الخير. تحكيكم مؤمن إن شاء الله رب العالمين. يا جماعة الخير والله إني مشتاق لكم، مشتاق لكم كومات. شو بدك تعملي يا أم مؤمن؟ أول شغلة كيف حالك وكيف أولادكم؟ إن شاء الله إنهم بيكونوا بألف خير وعلاماتهم كويسة وهم بألف خير يا رب العالمين. وإن شاء الله يا رب هي يقرب العيد الأضحى، الله يهدي بالنا وبال المسلمين يا رب العالمين يا الله. وكل واللي رايح على الحج يرجع بالسلامة، وإن شاء الله حج مقبول وسعي مشكور وذنبا مغفور إن شاء الله رب العالمين لجميع الأمة الإسلامية. يا جماعة الخير أم مؤمن طبختها غريبة المرة هاي، قولوا شو هي؟ كرشات روس ومصارين. شو يا أم مؤمن؟ خلص خربنا هذول يا جماعة الخير. لهم فترة عندي منظفيتهم ومزبطيتهم وحطيتهم وين؟ بالفريزر. فأنا طول التين قلت بدي أشتغل فيهم. ومقطعيت هنا الكرشي، واحدة قطعته واحدة هي. شايفين يا جماعة؟ والمصارين بدي أورجيكم كل إشي. شايفين المصارين قديش رفاع؟ بس الحين بتشوفوا أم مؤمن كيف بدها تعملها ما ظل رفاع. وشوفوا كمان هي غسليتهم ومنظفيتهم ومزبطيتهم وألف، خليتهم يبرقوا برق، خليتهم يبرقوا برق. شو يا مؤمن؟ غسلتهم بخل وملح وليمون وزنجبيل والله بس، وحطيت البربيش المناخيرهم وطلعوا فرشات اسنانهم، ما خليتش فيهم اشي. يعني شو اقول لكم؟ خليتهم يبرقوا برق مثل العروس. يا جماعة الخير بدكم مني اطلب اقول لكم شغلة كمان غير الخل، في خل ايش؟ خل الزعتر. شايفينه؟ شايفين يا جماعة الخير؟ خل الزعتر هذا اول شغلة بيطلع ريحة، ثاني شغلة بستويهم. يعني انا بدي اطبخهم في الطنجرات الضغط، بس ايش يعني يمكن مش ياخذوش وقت وغاز وشغلات طلع. بس شوفوا يا جماعة الخير هيو وين شايفين؟ يعني معلقة معلقتين، هذا لي فترة انا شقيته وحطيته عندي، والله بحط منه على الدجاج، ريحته عن جد ريحة الاكل بتشهي. مع انه انا ديروا بالكم بكره بدي اصور لكم انه عندي زعتر ولا لا مزروع بكره ان شاء الله، لاني بدي اطبخهم برات الدار، برا حوالين الدار، وان شاء الله رب العالمين حجج. انا نقعت وقيه وحده رز هي غسلت ونظفت وحطيتها، حمص، السبع بهارات. بدي احكي لكم قسما بالله ام مؤمن في صوت الاذان اللي في كل مطرح وفي كل مكان، عمرها ام مؤمن ما حكت كلمة وزلت فيها. شايفين هذول البهارات يا جماعة الخير؟ صدقوا انا عملتهم، قلت لكم كبش قرنفل، حبين، ورق غار، عود القرفه، ينسون، حبة البركة، جوزة الطيب، حصى بان، ماء، نجمة اليانسون، كله حطيته وحمصت. بس حميت المقلة وبعد حطيته في المقلة وطفيت تحتيه، جبت المطحن وطحنته. صدقوا أنا الحين يمكن إلي أكثر من شهرين أو والله في رمضان، صدقوني لحتى الآن أنا ما سويت، ما شريت ولا نوع بهار قسما بالله. هذول أكثر من 7 بهارات بقول لكم، بقدرش أعدد لكم أوصيكم قديش. وكمون حب وزنجبيل وكاري وكركم وفلفل أسود حب، كله بقول لكم حطيته في المقلة، بس حميت المقلة وطفيت تحتيه. وبعدين بلشت ايش؟ اسوي اطحن فيه، طحنته في المطحن. ماني انا عندي مشكلة يا جماعة الخير في التصوير، انتم بتعرفوا مشكلتي في التصوير. انا اولادي بيقبلوا. هي انا فرمت بصلي وحطيت شوية حمص. ليش يا مؤمن بندورة؟ بدي اغير هيك اللون، بدي يعني بتطلع طعم عدا عن ذلك، تكون الحشوه. وحطيت له نص كاسه زيت بزري. وبدي ايش؟ افرم له بقدونس. هذا للحشوه، بدي ادللها، بدي ادلل. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا حبيبي يا رسول الله. بدي ادلل الحشوه وبدي احط لها نعناع ناشف كمان، بدي احط الحشوه شوية نعناع ناشف هيك يطلعوا طعم ولذة. شو فيش هيك مفرمه قبل فيه كل شي بمشي، اصلا هم راح يذوبوا ذوب. هذول بدي احشي المصارين واحشي الكروش، مصران واحد كله يا جماعة الخير، مصران مش 100. انا بدي احب احكي لكم يا جماعة، حدا اذا حدا بحب اني اشتغل له هذول يجوا ايه، هم هذول الكروش والروس، يجيب لي اياهن بس منظفين، يجيبهم يعني تنظيفي، وانا بعيد عليهم 3 4 اثمان وبغسلهم وبنظفهم وبحشيهم وكل شيء بحسابه. اشتغلت لناس انا من قبل فترة، وحياكم الله ان شاء الله رب العالمين انها ايش طريقتي بتكون عجبتكم. وهي انا ماشي معاكم ايش بدي احشي المصارين. يا اختي ما في بعد الايد بهالكلام فاضي. شايفين؟ شوف هالحشوه يا جماعة الخير، حمص. شايفين البهارات؟ صدقوني هذول البهارات بشهوا. انا ليش هيك ما فرمتش على الاخير؟ لانه سجيهن طبيخ. ايوه الملح من اصل الملح. شايفين يا جماعة الخير كيف امهم بتحشيهم ولا محقن فيهم، يعني الرفاع بدهم محقن. بس شوفوا شوفوا ما شاء الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله. شايفين يا جماعة الخير هذا المصران طويل طويل كيف يا مؤمن؟ ببدا احشيه من الجنبين. شايفين يا جماعة الخير منظفات ومجهزات والله العظيم قلطهم قلطه غير شكل. شايفين يا جماعة؟ هذا لانه الرز مش مستوي ما بدنا نكتر فيه، انا بدي اوزعه. شايفين هاي الوقيه بدي احشي منها الكرشه، كرشتين والمصارين وكله يعني. شايفين؟ ويمكن يضل منه كمان، راح يضل. شايفين يا جماعة الخير كيف بحشي؟ شايفين طريقه المؤمن؟ شايفين؟ بدي اوسع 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 اوسع. بقول لكم يا جماعة هين بعود اعيد السؤال كمان مرة، اللي بحب اعمل له هذول الروس والكرشات يسال يا عمي، يسال قديش ويرجع لي. والله صدقوني ما عليكم خبي، والله بحب اشتغل يعني، واجاني شغل واشتغلتهم الحمد لله، والله ما شاء الله عليهم. والله الناس انبسطوا واتصلوا فيي وقديش انبسطوا على شغلي عن جد، قالوا لي يعني عن جد شيء رائع شيء رائع شيء رائع، يعني عن جد، يعني مش كلام في الهوا بحكي. وشوفوهن انتم بكره كل شيء بيبان عليه. هذول ديروا بالكم، شو هذول الروس لمين هذول يا ام مؤمن؟ هذول ما خبيش عليكم، فيهن واحد لناس، وانا فيهن برضه لناستين. هذول الروس لناستين، يعني مش إلنا لحالنا، فيهن إلنا راس إلنا إحنا، كنا إحنا يعني شاريينه، يا رب مش شاريينه عشان نكون سادين بين ايدين الله في صورة الأذان. كانوا صح يعني عندنا راس في الثلاجة إلنا، وهي أنا إيش في راسين لناس، هذول الراسين بدنا نوديهم، يعني هذول مدفوع حقهم كل شيء أمورهم. شايفين يا جماعة الخير؟ هي نحشي. شايفين يا جماعة؟ شايفين يا جماعة الخير؟ قلت لكم المصران بتقباش للآخر. شايفين؟ ها ولا إشي. شايفين قديش طوله؟ شايفين يا جماعة؟ ها المؤمنة والله ما مخبية عليكم ولا حاجة، وأنا ماشية يعني. وين راح؟ بدي اورجيكم الرفاع كمان ولا مش الرفاع؟ ايوه شايفين، بدي احشي معاكم كمان واحد عشان تقولوا المؤمن ما بتخبيش علينا. ها شايفين يا جماعة؟ يعني اذا هو رفيع طلع كيف، ما شاء الله. شيء المؤمن ما شاء الله تبارك الرحمن. قلت لكم يا جماعة اللي بحب يبعث لي، يبعث لي على الخاص او يتصل فيي على الواتس، انا رقمي عندكم نزلته انا على القناة. شايفين يا جماعة؟ شايفين يا جماعة الخير؟ بكره بتشوفوه ان شاء الله عند الطبيخ. قلت لكم هذول البهارات اللي انا بحطهن بسم الله ما شاء الله، يعني بغنوا عن حصلبان، بغنوا، هم اصلا اصحاح، انا طحنيتهم بس كانوا يعلقوا كثير بالاكل. يعني انا اشتغلت ناستين ثلاث عن جد انبسطوا، كيفوا كيف كيف، قالوا لي ما شاء الله يعني عن جد. وبعدين انا سعري رخيص، بغليش على العالم، مش له يعني نطخ ولا نكسر مخ، خير الامور اوسطها. صدقوني في ناس انبسط مني كثير كثير، واللي برن علي انا مش راح اقصر معاه. شايفين هذا المصران كمان قديش يا جماعة؟ كله هذا بدي احشيه طول طول. شايفين هيك الحشي؟ ايوه شايفين؟ لانه هذا الرز ني لساته مش مستوي ولا اشي. ايوه وان شاء الله يعني والله اني مش عشان اشي، صح لي شغل بشتغل يعني. تقول ليش يا مؤمن بتنزليش فيديوهات؟ مرات بصح لي شغل بشتغل، مرات بلاقيش حدا يعني، ما هالاولاد من غير شر بتعرفوا يعني، كان في مدارس وإشي جديد اولادي عطلوا. ها شايفين يا جماعة؟ شايفين يا جماعة الخير؟ يعني عن جد إشي، وغسيلهم لو شفتوا غسيلهم يعني غسيلهم ما شاء الله تبارك الرحمن. انت هيدو إشي يا عم، هي قدامكم. ايوه الحين بدي احشي الكرشات واحشيه كله كله كله. شايفين انا ماشية معاكم، شايفين ان شاء الله رب العالمين. شايفين يا جماعة؟ شايفين هيك الحشي؟ مش الواحد بدحش بدحش بدحش. هي هذا مقطوم، انا مثلا على سبيل المثال هي مقطوم، هي انا باجي بحشي منها من الحتة هاي، ترى كيف؟ شايفين؟ ماشي هي يعني مش اني بكبه مثلا او انه طلع، بسم الله ما شاء الله ايدي. شايفين يا جماعة الخير؟ هاي انا بحشيه وبرجع عندكم ان شاء الله رب العالمين. خليني ايش الحين بدي. شايفين يا جماعة الخير؟ هاي أنا حشيت المصارين وخلصتهم، شايفين؟ شوفوا ما شاء الله. وهيو ايش بعمل في الكرشات وبقطب فيهم. في ناس بحطوا لهم نكشات اسنان، لا انا بديش احط لهم نكشات اسنان، بقعدوا يفلتوا، لازم يستووا. شايفين يا جماعة الخير؟ ها شايفين؟ انا بكترش فيهم، معلقة واحدة بس، لانه هذا الرز عشان ايش؟ مش مستوي. شايفين ما شاء الله؟ شايفين يا جماعة الخير؟ انا بنكشت الاسنان هيك بعمل فيها بس، وان شاء الله رب العالمين بس استويهم برجع لكم ان شاء الله على خير وسلام. السلام عليكم يا جماعة الخير. رجعت اكمل معاكم الكرشات. شايفين؟ غلفتهم، بخليهمش هيك، انا احطهم بالثلاجة تطلع الريحة في الثلاجة والهذا. انا الحين بدي اسقطهم، بكيف بدي اطبخهم على النار، طلع ما فيش عندنا حطب، مش ولا حطب ولا غيره ولا غيراته، صار بدي ألف شغلة وشغلة. عندي أنا موقدي وكل شيء، بس إيش حطب؟ فيش حدا من غير شر يروح يجيب لي. بعيد عنا الحطب. شايفين؟ بدي أحط كل راس وكرشي وهذا مع بعضهن، وإن شاء الله رب العالمين. شايفين؟ برجع إن شاء الله أكمل معاكم. وبدي أحط لهم مطيبات اللي هم جزر، بندورة، راس بصل. فيش عندي جزر، هذا الموجود. وعند ما يجي يستوي بحط لهم الحمص. هيا يا جماعة الخير ستويته، بس شو بدي احكي لكم، اشي دايب ذوب، دايب ذوب. بدك تشتري شراك تحتي اشرك، يا اما بشرك. هذا تقول خلص صدقوا هذا الطبخة بتنهنه، نحنهتني، نحنهتني تنهنه. تعرفوا ليش؟ الغاز طويل روح، فكرة اني اطبخهم على النار. شايفين يا جماعة الخير؟ هاي بدها تذوب. شايفين؟ بسم الله. شايفين؟ شوفوا هالمرقة، مرقتهم عن جد بتغني عنهم. بقيت بدي اشويهن، لا هيك بضلوا جوز، بضلوا طريات. شايفين يا جماعة؟ شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. بدي ارتبهم ارتب عشان ايش؟ يعني شو احكي لكم، اشي دايب ذوب، دايب ذوب ذوب ذوب. نجيب شوية المصارين الحين، ماني بطبخ وبدير في اللقم بدل الطنجرة. شايفين كيف العظم دايب؟ عظمهم دايب ذوب. يعني شو احكي لكم، هذا الطبخة طلعوا العظم. هاي الطبخة نحن هات اليوم. بسم الله ما شاء الله. شايفين يا جماعة الخير؟ نار نار. شوفوا واصلين نظر. والله ان شاء الله انه بيعجبكم الفيديو، ولا تنسوا تشاركوا في القناة يا جماعة الخير. ان شاء الله رب العالمين ان طريقة ام ما بتكون عجبتكم. والله ما عليكم بخبة ان هذا الطبخة مش بدي اقول لكم تقولوا هيك شو مالها ام مؤمن، لا يا جماعة انه هي بتكلف، يعني هي مش التكلفة، بس سبحان الله متعبة متعبة. شايفين؟ ايوه. وما تشاركوا في قناتي على اليوتيوب وعلى التيك توك، واشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله. الزلمة يا جماعة مروح من الشغل بده ياكل، بس شوفوا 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 يا جماعة، شوفوا يا نار، طلع طلع دايب ذوب. شوفوا شوفوا اشي عن جد روعة يا بي، مش عارفة امسكه، نار. شايفين يا جماعة؟ نار الله الكبرى. انا عشان هيك مش عارفة اقطمه، سخن كتير. شوفوا هذول قلت لكم عنهم رفاع، ها؟ الله اكبر، بسم الله. جد اشي فاخر، اشي ناهي من الاخر. السلام عليكم.